خوتي العزاز، السلام عليكم. كنهضر مع الناس اللي هما مستعملي الطريق اللي كتربط ما بين جماعة سيدي الحاج محمد وجماعه المنصوره. وكاينه هذه البلاصة هذه، عاود كاينه هذه البلاصة، ها هما عاملين اللي تسمى هنايا البلاكه ديال الخطر. انا غنشارك معكم هذه البلاصة هذه كما كتشوفوها، هما عاملين الحجر هنايا الناس، شكرا ليهم بزاف. انتم غتشوفوا هذه البلاصة هذه كيفاش ني طاحت كاملة. انتم كتشوفوا هذه البلاصة هذه طاحت كاملة. الحمد لله يا ربي الحبيب مني ما جاتش على هذه الدار هذه. كاين واحد السيد مسكين ساكن هنايا، الحمد لله مني ما جاتش على هذه البلاصة. هذه البلاصة هذه كاملة هبطيت، ولهذا كنطلب منكم توخي الحيطة والحذر من هذه البلاصة هذه. قبل ما نوصلوا للبانكيت، يعني ملي كنكونوا ماجين من الجماعة ديال المنصورة وكنكونوا طالعين للخميس الامزري، كنخليوها على الشمال. هاد البلاصة هذه كنخليوها على الشمال. ومني كنكونوا في الجماعة ديال سيدي الحاج محمد وكنكونوا غاديين لجماعة المنصورة كنخليوها على اليمين. المهم اي واحد دايز من هاد البلاصة يرد بالو اخوتي، الله يرحم لكم الوالدين وطريق السلامة للجميع. انا وصلت لهاد البلاصة وبانت لي هاد البلاصة على انها رايبه وخطيرة، وخطيرة بزاف صراحة. شوفوا القدرون فين وصل، شوفوا. ولهذا اي واحد يرد بالو اخوتي، الله يرحم لكم الوالدين. انا كنقول لكم وكنعاون ناكد لكم على ان هاد الطريق هذه كتربط ما بين جماعة سيدي الحاج محمد وجماعه المنصورة، وهاد الطريق هذه مازال جديدة، يعني يلاه صوبوها هذا العام. نتمناو المشرفين على هاد الطريق والمسؤولين على هاد الطريق والمقاول اللي كيصوب هاد الطريق يجي يتفقد هاد الطريق ويتفقد البلايص اللي هما خطيرين. دابا لقيتوني ماشي لتفرح اخوتي لعند الاخت ديالي، يعني ماشي لعند الخوادريه. وصلت عاوتاني لهاد البلاصة وبانت لي تما هاد البلاصة على انني خاصني ضروري نبارطاجيها. هاد البلاصة بانت لي على انها خاصها ضروري تبارطاجا مع المتابعين. يلا اخوتي، استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك سعيد. يا بسم الله.